السلام عليكم. واصلين في الفورماسيون متاعنا. جست رومارك صغيرة، كونه بعد الفورماسيون هذه باش نبداو في ديزوتر فورماسيون كيما بي اش بي، جافا سكريبت، وورد بريس، برشا حاجات. دونك ما تنساوش تكليكيو على البوطون الموجود تحت الفيديو، تعملوا ابوني باش توصلكم توت لي فورماسيون جدد. دونك في الفيديو هذا مش نخدموا 3 حاجات كالعادة. نمشيو نعملوا كرياسيون باج جديدة، فايل نيو فايل، نحطو دوك تايب متاعنا HTML كالعادة. باليز هيد نحطو فيه التايتل تيتر دو لا باج، ونحلو البودي متاعنا ونبداو نخدمو. دونك اول حاجة مش نعملوها هي انسيرسيون تاع باراجراف كالعادة. باليز بي نسكرو باليز متاعنا، نحطو هنا باراجراف صغيرة باش نعملو عليها الاكزامبل متاعنا. فورماسيون مثلا HTML CSS افيك تكنولوجيا اكاديمي. دونك حاجة مش نخدموها هي ليليمون تاع بور دير كو سيت مو او سيت باراجراف و سيت فراز ريز امبورطون. دونك نخدموها بالباليز سترونج. دونك نختاروا اي حاجة نحبوا نعملوا لها ليليمون تريز امبورطون. دونك نمشيو لكلمة تكنولوجيا اكاديمي، نجو قبلها نحلو الباليز ونعملو سترونج كيما تراو. دونك نسكرو الباليز متاعنا ونجو بعد مثلا الكلمة تاع تكنولوجيا اكاديمي ونسكروه. دونك هوني حلينا باليز سترونج، حطينا الكلمة متاعنا تكنولوجيا اكاديمي، وبعديك سكرنا الباليز متاعنا. نشوفو شنو مش تعطينا بالضبط. دونك فايل سيف، بعديك نمشيو للدوسي متاعنا ونعمل اوفرير كالعادة فيك جوجل كروم كما تراو. هوني عطاتنا فورماسيون HTML CSS افيك تكنولوجيا اكاديمي. هاكا لو مو تكنولوجيا اكاديمي اون غرا باهي. رومارك صغيرة، كونه ليليمون هذا جيست بور دوني ان سونس مش ميزون فورم، خاطر ميزون فورم نخدموها كان بالسي اس اس اكا هو. دونك هوني بور دوني ان سونس في الباج HTML، مش باش نعملوها ميزون غرا، خاطر هذيك تتخدم بالسي اس اس. وطبعا بعديك في الفيديوهات الجايين تراو كيفاش باش نعملو حاجات كيما هكا. دونك نرجعوا للفي اس كود. ثاني حاجة مش نخدموها هي ليليمون امبورطون اللي يجي من بعد ليليمون تاعي امبورطون. دونك كالعادة نعملو باراجراف صغيرة باش نتستيو بها. دونك نكتبو اي حاجة، مثلا فورماسيون HTML CSS. باهي حاجتنا بالكلمة متاع HTML نحبو نعملو لها ليليمون امبورطون. دونك نجو قبل الكلمة نحلو باليز EM. دونك نسكرو الباليز متاعنا، هذه تجي بعد الكلمة مش قبل. دونك كوبي كولي لهنا. هاكا حطينا المو HTML ما بين EM، وبعديك سكرنا الباليز متاعنا كالعادة. فايل سيف، نرجع النافيغاتور متاعنا اكتياليزي كيما تراو. لو مو HTML ولات ماهيش كيما الفورم تاع بقية الباراجراف. دونك هوني عملناها لسونس متاع إليمون امبورطون. به نرجعو لفي اس كود. ثالث حاجة مش نخدموها هي ليليمون مارك كيما تراو. ناخدو اي حاجة من هوني، منبقاوش باش نربحو الوقت، منبقاوش نكتبو. دونك كولي نحيو هذه. به نحبو نعملو فازة صغيرة، كونو ال HTML و CSS تجي مارك جون على الدومو. دونك نحلو باليز مارك، نسكرو الباليز متاعنا كوبي. به كالعادة فايل سيف، نرجعو نافيغاتور متاعنا اكتياليزي. هاكا ديجا صارت كيما تراو ولات بالجون. وهذوما من بعد نجمو نخدمو بيهم في الباج HTML متاعنا كي تبدا عنا دي بزوان كيما هكا. دونك ثالث حاجة مش نخدموها هي الليست
الليست في الباج HTML. بار اكزومبل نحبو نعملو ليست متاع لي فورماسيون موجودين عنا، دونك نعملو باليز UL باهي. بعديك نحلو باليز LE. دونك هوني نحبو نعملو مثلا HTML ليست فيها HTML CSS و جافا سكريبت. دونك نعملو هوني كوبي كولي 3 مرات، نبدلو مثلا هذه CSS ونبدلو هذه مثلا جافا سكريبت. دونك هوني حلينا الباز باليز UL، بعديك LE حطينا فيها ال HTML ليليمون الاولى، الثانية CSS والثالثة جافا سكريبت. نمشيو نعملو سيف نشوفو شنو مش تعطينا بالضبط نافيغاتور. دونك هوني عنا ليست فيها 3 زيليمون HTML CSS جافا سكريبت، وهذه تسمى ليست نون اوردوني، يعني ليست ماهيش مرتبة. باهي نحبو نعملو ليست اوردوني سولون بار اكزومبل دي شيفر. دونك نرجعو للليست متاعنا نعملو لها موديفيكاسيون، ولا نخدمو ليست جديدة باش نفهمو شنو الديفيرونس. دونك كالعادة دونك هوني ماناش باش نعملو UL، باش نعملو OL خاطر ليست اوردوني. دونك OL نسكرو الباليز متاعنا باهي نهبطو الباج لوطا شوي. دونك هوني باش نعملو LE كالعادة نسكرو الباليز متاعنا. هوني نعملو HTML باهي نعملو كوبي كولي باش نربحو الوقت. تك تك CSS جافا سكريبت باهي. ديجا صارت الميزون فورم بال HTML. دونك عنا UL باليز LE حطينا فيها HTML CSS جافا سكريبت. دونك سيف ونشوفو شنو باش تعطينا بالضبط. هوني كيما تراو عنا ليست اوردوني سولون لي شيفر 1 2 3. باهي نحبو نعملو ليست سولون دي اوردوني بار شيفر رومان. دونك نرجعو للليست متاعنا في جيست هوني في اليو ال نعملو تايب وبعديك نعملو ان غران اي pour dire que c'est un ordonné selon chiffre roman. Save نرجعو نافيغاتور نعملو اكتواليزي كيما تشوفو. دونك عنا 1 2 3 دي شيفر رومان. دونك نحبو مثلا نعملوها سولون ماجيسكيل الفابي. دونك في بلاصة الاي نعملو غران ا كيما تراو نعملو سيف نرجعو نافيغاتور متاعنا ونعملو اكتواليزي. دونك كيما تراو ا بي سي. دونك هذوما اهم 3 حاجات في الميزون فورم تاع ال HTML. مازالونا زوز فيديوهات ماكس 3 بالنسبه لل HTML باش نخدمو لي فيديو لي زيماج اي لي ليان ومش نخدموهم مليح. دونك ماذا بكم تركزوا فيهم ديريكتومون بعد الفيديو هذا غدوه ان شاء الله نبداو فيهم. دونك هوني كملنا الفيديو متاعنا. ما تنسوش كيما قلت لكم تعملوا ابوني الموجوده تحت الفيديو باش اي فورماسيون تهبط في الشين ديريكتومون تجيكم نوتيفيكاسيون. دونك نخليكم توا سلام. I admit it, another hoe got me finished, broke my heart.